زياش. حكيم زياش لا بد لي أن أقف معه وقفات قبل أن أتحدث عن هذا الموقف. نشر أخيرا موقفا عظيما في زمن يخذل فيه الحق وينجرف الناس مع الباطل. وقف مع أم القضايا، مع قضية أمة رسول الله، مع فلسطين، مع المظلومين هناك، ليواجه هذا الباطل الجارف. ولأنه مشهور فإن لموقفه أثر وشعاع ونور يهتدي به كثير من الناس، فجزاه الله خيرا. وقف ضد طوفان التزلف للمبطلين والانبطاح للمتخاذلين والمخذلين والمعوقين، فجزاه الله خيرا وأحسن الله إليه وسجل هذا الموقف المبارك. لا إله إلا الله محمد رسول الله. سابعا أقول للجميع إن الدنيا هي دار ابتلاء واختبار، وأنها تمر بسرعة، وخير ما يخلف الإنسان بعده الأثر الطيب الذي يذكر به في الدنيا ويبيض وجهه عند لقاء ربه بذلك الموقف في الآخرة. فالإسلام مواقف. يا زياش لك الحب والتقدير والاحترام. يا زياش فيك تتلخص الوطنية وتتلخص العروبة وتتلخص الأمازيغية وتتحقق القضية الكردية. جميع القضايا اللي كاين في فوق الكون تتلخص فيك يا زياش. أصبحت واحدا من الذرر، من الجواهر الوطنية. نحبك ما حيينا ونحترمك ما حيينا. رفعت رأسنا عاليا في ملحمة قطر، واليوم ترفع رأسنا كذلك عاليا في القضية الفلسطينية. وإن سحبت تدوينتك نلتمس لك ليس 70 عذر، مليار عذر. فوق طاقتك لا تلام، خاصة وأن الجهة الأخرى كنعرفوا حجم الغطرسة ديالها والنفوذ ديالها، وكنعرفوا يديها شحال طويلة. فلك كل الحب والتقدير. أنا ما أثرني في زياش، وضروري نوقف عند تدوينته، هو الذكاء السياسي اللي تكتبش به، ذكاء سياسي. الفقرة الأولى معليش، أنا ما يهمني هي الفقرة الثانية. يعني كان جد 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 ذكي. في الاول قال اسرائيل لعن عليها وكل الدول، هو عارف بان اسرائيل ماشي بوحدها، وبوحدها ما تسوى له، مدعوم من طرف امريكان. ولكن الفقره الثانيه ذكاء سياسي. قال رسالتي الاخيره كانت ايضا لحكومه بلدنا التي تدعم الاباده الجماعيه، وجميع الدول الاخرى تدعم ذلك. عار عليكم. علاش قال الدول الاخرى وما قالش الحكومات الاخرى؟ وفي المغرب ما قالش الدوله المغربيه، قال الحكومه. شكون التمساح اللي خرجوا من الحكومه؟ واش خرجوا شي تمساح ولا شي عفريت من الحكومه باش سحب تدوينته؟ واش تعرض شي حاجه كبار؟ واش الله اعلم.